كيف صبر إبراهيم عليه السلام على كل هذه الصراعات والمعارك مع الكفار. يا أبنائي، لابد أن ترجعوا وتقرأوا قول الله تعالى: الله أعلم حيث يجعل رسالته. يا أبنائي، لقد اصطفى الله إبراهيم وجعله أمة وعقيدة ورسالة للعالمين من رب العالمين، وأفرغ عليه صبرا وثبت أقدامه ونصره على القوم الكافرين، وجعل في ذريته النبوة والكتاب، فلا يأتي نبي إلا من نسل إبراهيم عليه السلام. ظل إبراهيم ينصح آزر، فهو ما زال باراً بوالده حتى آخر لحظات عمره. يا آزر، يا صديق العمر، ألا ترجع؟ ألا تتوب إلى الله؟ ألا تنطق الشهادة بين يدي نبي الله؟ ألا تشعر بالخزي من إنكارك لنبوة ابنك، من إنكارك لإله الكون رب العالمين؟
أين أنت يا حبيبتي؟ يا أم أبنائي، أين أنت؟ يا آزر، ماذا تقولين؟ أترك آلهتي وتماثيلي، أترك تراث أجدادي وآبائي؟ لا لا، أشهد أن إلهي معي، إنه الإله الأعظم، ولن أؤمن برب إبراهيم، لن أؤمن برب إبراهيم. مولاتي سارة، مالي لا أراك إلا حزينة. توضح لها سارة أن الإنسان يحيا ما بين اليأس والرجاء، وأن الله قد جعل لكل شيء قدرا، وإنجابي من إبراهيم هو أمر قدري، لا أملك لنفسي ولا لإبراهيم شيئا، وهو الآن منطلق في الدعوة إلى الله، لا يشغله سوى دعوة العباد لعبادة رب العباد. ولكنه رجل يا مولاتي. تقول سارة، أصبت يا فتاة، هو رجل، رجل يشتاق للولد كما يشتاق كل الرجال. اللهم دبر أمورنا، فإننا لا نحسن التدبير. أريد أن تسحر قلبي ميتاليز ويوحى حتى ينصرف عن دين إبراهيم. عجل بسحرك الشيطاني، هيا إبراهيم. إبراهيم، لقد ذاع صيته ونما دينه وكثر رفاقه. سأسحر كل من يميل قلبه لهذا الدين، سأصيبه برعاش حتى يرجع لديننا نادما مذموما مدحورا. إن إبراهيم يكتسب كل يوم أرضية كبيرة في بلادنا يا جلالة الملك. وما الحل؟ وملكي يتهدد أيها الوزير.
الحرب هي الحل حتى يرحل عنا. حرب؟ نعم. رجل يدعى ناحور ابن آذر يريد مقابلة الملك. أدخلوه. يا جلالة الملك، إنني ناحور. من ناحور؟ ناحور أخو إبراهيم. وماذا تريد منا؟ ولكني لست على دينه، وقد مات أبي آزر خادم الآلهة وهو ليس على دين إبراهيم، ونريد مراسم لدفن أبي في أحد معابدكم. نعم نعم يا ناحور، نعم يا حبيب القلب. ماذا تقول يا وزير؟ انصرف الآن يا ناحور. إبراهيم وأنصاره هزيمة نفسية كبيرة يطيح به من البلاد. مولاي، ماذا بك؟ لقد رحل إبراهيم إلى دمشق وترك حاران وأهلها. أهاجر قبل أن أهزمه وأشمت فيه؟ إذن ألقوا بجثة أبيه بعيداً عن معابدنا، سيدفن مذموماً مدحوراً في بطون حاران.